بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في يوميات أفكار وأكلات لولو. يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا خالص، بس أنا أسفة والله وغصب عني، بقالي كتير ما عملتش معاكم فيديوهات. النفسية مش حلوة يعني، بس أنا مش عايزة أديكوا طاقة سلبية ولا حاجة. بس كان عندي ظروف كده، ابني مصطفى ربنا يشفيه يا رب ويعفي عنه، كان عنده وعكة صحية كده. الحمد لله الحمد لله ان هي عدت على خير. فما كنتش عارفة صراحة اعمل اي حاجة، وكانت نفسيتي زي الزفت بصراحة. نفسيتي كانت وحشة جدا. انتوا عارفين ان اكتر حاجة بتوجعنا ولادنا يعني، وبتأثر فينا. ربنا يا رب ما يوجعش قلب حد على ولاده، ويخلينا كل ولادنا يا رب ويعافيهم ويشفي كل مريض. هي وعكة صحية كانت شديدة شوية. انا قلبي طبعا كان خلاص يعني، انتوا فاهمين، كنت في الضياع يعني. بس الحمد لله الحمد لله ربنا عدها على خير. وحاولت اتملك نفسي كده شويه، وقلت يا بت قومي شوفي مصلحه بيتك بقى وشوفي اللي وراكي وشوفي شغلك اللي انتي اهملتيه. انا اهملت شغل كتير الصراحه، بس ان شاء الله نرجع زي الاول. بس ادعوا لي دعوه حلوه كده من قلوبكم، ان ربنا يصلح لنا احوالنا ويخلي لنا اولادنا يا رب، ويتمم شفاء ابني على خير يا رب، وتبقى وعكة صحية وعدت يعني. يا ربنا ما يعيدهاش تاني يا رب، ربنا ما يعيدها تاني ابدا، ولا يزعل حد على اولاده يا رب. فانا قمت بقى اشوف حالي وقلت اشارككم يومي. بس قبل ما تدخلي بالله عليكي حطي لايك واشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان توصلك كل الاشعارات الجديدة. عملت القهوة بتاعتي عشان افوق، وكان عندي البلح الاصفر ده. مش عارفة بيقولوا عليه امهاد او بيقولوا عليه ايه، والله مش عارفة. بس هو بصراحة هو والسكر حاجة واحدة يعني. السكر بتاعه مش طبيعي يعني، انت لو ما خدتش بالك وانت بتاكليه ممكن تشرقي من كتر حلاوته. حلو جدا. هو غالي قوي وغالي اوفر كمان، بس الصراحة حلو قوي يعني. انت لو جبتي ربع كيلو او نص كيلو هتاكليه من نفسك، حاجة كده عظمة يعني. فخدت وحدتين كده مع القهوة. انا الايام دي ما بفطرش واكلي قليل بصراحة. انا لما تبقى نفسيتي مش حلوة ما باكلش كتير. انا من الناس اللي لما ببقى زعلانة ما باكلش. فشربت القهوة بس وخدت كام بلحاية كده وخلاص، وحمدت ربنا الحمد لله. قمت بقى الولاد بقى لهم كام يوم يعني بيقولوا لي عايزين ناكل فطير. وانا بصراحه يعني انتوا فاهمين الدنيا بقى كانت مكركبه حواليا، وحالتي النفسيه ما كانتش كويسه. فكنت مطنشاهم خالص ومش بعمل اي حاجه هم بيقولوا لي عليها يعني صراحه. النهارده بقى قلت بما اني هبتدي تصوير معاكم ونمارس حياتنا طبيعيه ونرجع بقى روتيناتنا اليوميه الطبيعيه. قومي يا بت اعجني يعني حبه دقيق صغيرين كده، اعمليهم يعني فطرتين 3 على قدكم بس. فجبت حوالي كيلو دقيق، رشيت عليه رشه ملح ورشه سكر وميه بس. ما فيهوش خميره ولا في اي حاجه، بس الشطاره انك تفضلي فالشطاره بقى انك تعجني العجين كويس جدا. عجين الفطير لازم يتخدم ويتعجن كويس قوي علشان العرق بتاعه يبان. بس انا الصراحه الدقيق اللي انا بشتغل بيه النهارده ده مش حلو. ده مش دقيق مخبوزات، ده دقيق حلويات. فهو ما عملش عرق معايا. هتلاقوني حتى وانا بفرد الفطير دوخني وكان بيتقطع جامد يعني، ما فيهوش عرق. فانتي لو هتعملي فطير هاتي دقيق بتاع معجنات. اللي هو بتاع المعجنات ده بيبقى جامد، فيه جلوتين عالي قوي، وبيبقى دقيق جامد كده فبيعمل عرق، فبيخلي الفطير يوسع معاكي ويتمط وعمره ما يتخرج. فانت جيبي زي ما بقولك الدقيق اللي هو فيه جلوتين عالي بتاع المخبوزات، ما تجيبيش بتاع الحلويات. او دقيق لكل الاستخدامات اللي هو الدقيق بتاع جميع الاغراض. غير انا ده كان عندي بتاع حلويات وانا اشتغلت بيه عشان كنت عايزه اعمل وانجز يعني للولاد ياكلوا يعني. فعملت باي دقيق كان عندي، ما نزلتش جبت الصراحه يعني. بس هو كان جميل والله وزي الفل، بس هو تعبني في الفرد بتاعه، كان بيتقطع ما فيهوش عرق. الناس اللي بتعمل معجنات وفطاير والكلام ده عارفه ان دي الفطاير لازم يبقى فيه عرق عشان يتمط معاكي وما تتقطعش وكده. بس كان جميل وزي الفل الصراحه، واشتغل معايا حلو. انا عجنت بس حوالي كيلو دقيق، عملتهم 4 فطيرات اللي حضراتكم شايفينهم دول على قدنا احنا 4 افراد، وعملت 4 فطيرات كل واحد فطيره، مش اكتر من كده، هي اكله وخلاص. قلت بقى الولاد ياكلوا ايه وينبسطوا، علشان الولاد زي ما قلت لكم طلبوه مني. وانا كنت بقى مش يعني الاسبوع اللي فات دوت والله عدى عليا حاجات. الحمد لله يا رب الحمد لله. نحمدك يا رب ونشكر فضلك، نحمدك يا رب ونشكر فضلك. كل عطاياك رحمه وخير من عند ربنا.
الاسبوع اللي فات ده كله كنت بطلع من حاجه ادخل في حاجه وحاجات فوق تحملي. يعني انا قلبي ضعيف جدا من ناحيه ولادي. في اي حاجه بتتوجعهم، يعني اي عيل عندي بيتوجع ببقى تعبانه جدا، بتبقى نفسيتي زي الزفت، ببقى مش مستحمله ان ابني او بنتي بتتوجع. هو انا طلعت من الدنيا كلها بابني وبنتي، حاسه ان هم دول ثروتي في الحياه، يعني هم دول تحويشه عمري زي ما بيقولوا. انا مش عارفه انا ام اوفر ولا، بس انا عارفه ان كل الامهات حنينين كده، لان احنا اتربينا امنا كانت بتعمل معانا كده برضه. يعني انا قلبي ضعيف قوي من ناحيه ولادي. فانا كنت الاسبوع اللي فات ده حالتي النفسيه مش عايزه اقول لكم، وربنا ما يحكم على حد بيكم. ربنا ما يحكم عليكم يا رب، ولا تشوفوا حاجه وحشه في ولادكم. ابني كان تعبان جدا وكان احتمال اعمل له عمليه يعني. فانا كنت مش عايزه اقول لكم، الحمد لله الحمد لله ربنا وقف جنبي وترأف بحالي، لان انا قلبي ضعيف جدا، وربنا بيدي كل واحد على قد طاقته. الحمد لله الوعكه الصحيه عدت على سلام من غير عمليه يعني. واتمنى من ربنا ان هي ما تتكررش تاني، عشان ما اضطرش اعمل العمليه. يا رب يا رب ما تتكررش تاني، تبقى يعني وعكه وعدت كده وراحت لحالها. فالحمد لله هو بقى كويس، بقى احسن من الاول بكتير وبيتحسن. فاول ما طلب مني ان هو عايز ياكل فطير، هو واخته بقى قالوا لي عايزين فطيره سخنه كده وحلوه يا ماما من المشلتته اللي كنتي بتعمليها دي. قلت لهم من عيني، يعني انتوا جيتوا في جمل، يلا. واصور لحبايبي اللي انا ناسيهم بقالي اسبوع دول وقلقوا عليا بقى. مش عارفه ان انتوا قلقتوا عليا صحيح ولا انا بقول كده وخلاص. لو قلقتوا عليا شجعوني بالله عليكم. بصوا بفرد الفطيره اهو، بصوا على ايدي وعلى الطبليه كده وبرش دي وبفرد. بصوا الفطيره بقى هتلاقوها بتتقطع ومش بصوا اتقطعت مني ازاي، وتعبتني جدا في الفرد الصراحه. بس علشان نوعيه الدقيق، انا عارفه ان نوعيه الدقيق دي ما يتعملش بيها فطير، بس انا قاوحت وعملت بيها، بس والله طلع حلو جدا. وعلى فكره التقطيع ده مش مشكله خالص، يعني انه يتقطع معاكي حتى لو انت جايبه دقيق حلو وتقطع برضو عادي مفيش مشكله. انت بتطبقيها وكل ده بيتدارى، كل ده لما بيستوي ما بيبانش اصلا. فانت ما تيأسيش ساعه ما يتقطع وتقولي لا دي الفطيره باظت، لا مش هعرف اعمل، لا ابدا خالص والله. ده بيتطبق وبيبقى زي الفل، مش مهم التقطيع. بصوا هتلاقوني دلوقتي بطبق فيها واحط بين كل طبقاتها سمنه كده. انا واخده ميكس سمنه كده فلاحي على اللي هي الهولندي العاديه بتاعتنا بتاعت العلب دي، وخلطتهم على بعض كده، وحبه زيت صغيرين خالص، خلطتهم على بعض وسيحتهم كده، وبسقي بيهم بقى ايه الرقاق، او بفرد بيهم الفطير قصدي يعني. اهو بحط كده بين كل الطبقات بالمعلقه وهي سايحه كده، بتبقى تحفه. بصوا طلع والله العظيم ريحته مش عايزه اقول لكم جميله جدا، وطعمه جميل جدا من السمنه. المهم في الفطير انك تستخدمي نوع سمنه حلو، حتى لو ما عنديش نوع سمنه حلو وعندك بس السمنه اللي هي بتاعه العلب الهولندي دي، وعندك وش لبن، حطي معلقتين وش اللبن دول على السمنه الهولندي وانتي بتسيحيها، كأن بصي لما تيجي تعملي بيها كأنها سمنه فلاحي، هتخلي الفطير بتاعك كأنه معمول بسمنه فلاحي. فما تحاوليش يعني ايه تيأسي وتقولي لا ما عنديش سمنه فلاحي مش عارفه اعمل لاولادي فطير، او ما عنديش فرن. لا انا عاملاه في فرن البوتاجاز على فكره، وممكن تعمليه في الطاسه يعني ما فيهاش مشكله خالص. بس قومي اعملي لاولادك وفرحيهم. يعني انا خدت سمنه من البيت وكان عندي الدقيق، او جبت كيلو دقيق وعملت 4 فطاير لاولادي، هتشوفوهم لو انت اشتريتيهم من بره هيبقوا بمبلغ برضو، ومش هيبقوا طعمهم حلو، لان بره بيعملوهم بزيت او بسمنه من اللي هي العاديه دي، بتبقى مش حلوه، بيبقى طعمه مش حلو الصراحه. بصوا فردت ال4 كده، وبقيت ايه اسيبها تستريح كده لغايه ما فردتهم هم ال4 بنفس الطريقه. وبعدين جبت صاج الفرن بقى دهنته سمنه، او ما تدهنوش عادي، هو الفطير بينزل سمنه كتير يعني. بفردها كده بقى، ما تخليهاش رقيقه قوي ولا تخينه قوي، خلي سمكها وسط كده اهو بفردها. في المرحله دي بقى لو انت عندك وش لبن ممكن تدهني بيه وش الفطيره، او تدهني سمنه، او ما تدهنوش اي حاجه. بصي يعني هو بيحمر منه فيه، لانه هو فيه بيبقى فيه كميه سمنه كويسه يعني. انا النهارده ما كانش عندي قشطه ولا حاجه، فما رضيتش، ما عرفتش بقى احط على وشه. بس انت لو عندك وش لبن حطيه على وشه، بيبقى حلو قوي، بيخلي ريحته كمان حلوه جدا وهو في الفرن. انا بديله مسحه كده من فوق بالسمنه، بس هو مش محتاج يعني. ده دلوقتي هتشوفوه يطلع مقلي كده من الفرن وملوش حل الصراحه.
والله الاربع فطيرات دول ما خدوش في ايدي ساعه، عجنهم وفردهم وتسويتهم في الفرن ما خدوش ساعه. يعني اسهل اكله تقومي تعمليها لاولادك في غدا، في عشاء، في اي وقت. بصوا بحطهم في قعر الفرن كده من تحت، وولع الفرن على اعلى حاجه واشغل المروحه، وبعد كده لما بيتنفخوا بقى ويحمروا من تحت بولع عليهم الشوايه. بصوا طالع من تحت تحفه ازاي، ومن فوق تحفتين. بتولعي عليه الشوايه بقى حاجه عظمه، طري وهاشش وطعمه حلو جدا، وريحته كانت تحفه في الفرن. بصوا ومورق كده حاجه عظمه. مع ان الدقيق زي ما قلت لكم انا مش مقتنعه بيه انه دقيق فطير، ده دقيق حلويات، بس طلع تحفه والله. وكنا بناكله كان هوين كده عظمه. ما تعرفيش تشتريها من بره دي، فطير فلاحي مشلتت على اصوله يعني، ومعمول في فرن البوتاجاز عادي زي ما قلت لك. مش لازم يبقى عندك فرن غبيز ولا فرن بالكهرباء ولا كلام من ده. بصوا باقل امكانيات يعني، والله فطير كده باقل حاجه. حطيت جنبه جبنه حادقه كده، جبنه قديمه، وحطيت جنبه جبنه قريش او جبنه بيضه. سلام ورحمه الله، معلش عشان انا في الشارع. وحطيت جنبه عسل نحل، تقدري تحطي جنبه عسل اسود وطحينه، عسل نحل، جبنه، اي حاجه. هو الصراحه الفطير بيقبل اي حاجه تاكليها جنبه، تحفه. سلام.